وسهلا فيكم بموسم جديد من برنامج حجابي ماتش. بكل حلقة اثنين من ال fashionistas المشهورين على ال social media رح يتنافسوا على تغيير style أحد المشتركات يلي معنا، بس هالمرة ضمن شروط معينة وتحديات ممتعة رح تجهز لنا إياهم لارا طارق. والفوز هاي المرة ما رح يعتمد بس على رأي المشتركة واختيارها، ولكن على إجماع لجنة الحكم يلي بتتكون من مرام الزعبي، زينب دبابنة، وأسماء. وهلأ خلينا نشوف مين فاز بالحلقة الثانية من تحدي عائشة سميح وناتالي رمحي. انبسطنا كثير الحلقة الماضية، صح؟ كانت كثير حلوة. يعني فيها شوية تنافس بس كانت كثير لطيفة. يعني أنا انبسطت إنك فزتي، بس إن شاء الله هاي الحلقة إلي. هذا رح أعتبره يعني تواضع. إن شاء الله إن شاء الله نشوف كيف نتعرف على الصبية. شو رأيك؟ يلا. اسمي نور. أنا style ي ال daily يعني look jeans basic colors، فحابة إنه يعني هيك أغير. شو الألوان اللي بتحبيها؟ شو بالعادة بتلبسي؟ هم ال basic يعني. شو ال style كمان ببالك غير الألوان؟ ما في style ببالي، عادي يعني حابة إني أطلع من ال look اللي أنا فيه. ما عندك مشكلة تلبسي تنانير dresses؟ حلو، يعني أنت بدك تطلعي من ال look كامل، يعني إشي كثير تغيير جذري. حلو، okay، مش غلط، معناتها تترك حالها إلنا. ثقي فينا. Yes. إن شاء الله رح يعجبك. إن شاء الله. كيفكم صبايا؟ أهلا. شو أخباركم؟ تمام. يوم جديد، تحدي جديد، مشتركة جديدة. مستعدين؟ Yes. عارفين شو تحدي اليوم؟ Hold up. Wait a minute. لبسة ناتالي اليوم perfect، beyond perfect. الألوان، ال heels يا ناتالي نار. كثير كثير حبيت لبسة ناتالي اليوم، الألوان خرافية، كثير بحب هذا اللون، وحتى ال fabric اللي مختاريته اللي منه الفستان بتجنن. حبيت عليها الطويل أكثر من ال suit الطقم، حبيت هيك، حسيت صراحة بين جمالها أكثر ما شاء الله، وساتر بنفس الوقت. عائشة شو هالجمال، شوي شوي علينا، روقي روقي إن شاء الله. يعني أنا صرت بلشت أغار، إيش الزهري قدام البيج. ألوان لبستك عائشة اليوم حلوة هادية رائعة، طبعا هاي ألواني المفضلة. الحزام ال belt مع ال heels برضو طالع كثير wow. أنا كثير حبيت اللبسة اللي لبستها عائشة اليوم، العباية و style ها والألوان الناعمة كثير لابقة، وحسيتها كمان كثير style عائشة اللي احنا دائما بنشوفه. كل صبية رح تاخذ وحدة، وانتو الخيار برجع لكم إذا كنتوا حابين تلبقوا تنسيقة سواء كانت formal أو sport. Okay. الخيار برجع لكم. جاهزين؟ جاهزين. عارفين قديش الدقايق؟ دقيقتين ونص. زودتوها عن المرة الماضية؟ نقصناها. معكم دقيقة ونص. بما انه عائشة طلعت أول مرة فدورك ناتالي. الله يستر، دقيقة ونص. دقيقة ونص. جاهزة؟ جاهزة. بالتوفيق. هذا البرنامج برعاية عبايات رولا بوتيك، ريحان fashion، ملابس عصرية بتصاميم مميزة مناسبة للمحجبات، اكسسوارات ميوز، مكة مول، عصائر العالمي، دولما جو، الدولمة العراقية على أصولها. وقتك حبايبي من 1 2 3. عائشة اعتمدت ال outfit: shirt باللون الأبيض من ريحان Fashion، shoes و bag باللون الأسود من كونكورد، وسنسال من ميوز. أنا كثير حبيت اللبس عليكي، حسيتها هيك رايقة وراكزة، وحسيت ال necklace أعطى هيك حركة للقميص. أنت كيف شايفتيها؟ رايقة والألوان حلوة، حبيت. حبيتيها؟ أما ناتالي اعتمدت بتحدي التنورة ال silver من بكة، shirt باللون ال purple، heels باللون ال silver، و bag باللون البني الفاتح من كونكورد. هلا اخترنا اللبسة، بدي تشوفيها وتعطيني رأيك، وطبعا بدنا نغير لون الشال لأنه في ببالي لون ثاني ومعين. احكي لي رأيك please. يعني حسيتها غير عني، بس style جديد. حبيتي؟ ممكن تطلعي فيها؟ ممكن. يعني اشي جديد، why not، صح؟ هذا البرنامج برعاية يوكام لمعدات التصوير، مطاعم روبس، شارع مكة، جوري ورد، أنقى منتجات البشرة الطبيعية. أبدعتوا. تحدياتكم كانت حلوة وسهلة؟ حلوة بس مش سهلة. هو الوقت كان ضيق. Yes. احنا بنحاول نطلع افضل ما عندكم، نطلع الفاشينيستا اللي جواتكم. متحمسين تعرفوا النتائج؟ انا متاكدة انكم متحمسين. انت كثير متوترة. انا حبيت كثير الجو اللي اللي بينك وبين عائشة. انت كثير متوترة وهي كثير هادية. هي اقل عائشة هدوء هدوء من على اقل من مهلها. حتى الحماس كله هون وعائشة بس انه هدوء تطلع فيني انه صح. مو معناته انه انت فزتي المرة الاولى، مو معناته انه المشتركة اختارتك انت، معناته انت الرابحة لليوم. في توزيع نقاط حسب الحكام، هم اللي بيختاروا مين الرابحة معانا لليوم. وكان توزيع كان توزيع النقاط لصالح ال bag not matching too much، واختارت bag تانية كانت ممكن تطلع اللبسة كتير أحلى. بس أنا هلأ هيك صرت confused، في شغلات بسيطة بتحكم، فهذا الاشي خلى القرار رح يصير أصعب. هي شغلة واحدة بتفصل المصير. صح، منافسة جدا قوية بينكم انتوا التنتين. حاسة حالي بلشت أحتار أكثر. شو عرفت؟ خلص خلص أنا أخذت قراري، يلا لا تراجع. كان توزيع النقاط لصالح